ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله.